اسمو ويب تشويس ني امايو ونم ني ارو اوهو سيروف اري هو او تشاس شانيينه بارك الرب ايتها البحار والانهار سبحيه وزيده علوا الى الابد. ني امايو معناها البحار، ني ارو او معناها الانهار. وأجعل على البحر يده وعلى الأنهار يمينه. مزمور 89:25. أرى في البحار أنها تمثل القوة، أما الأنهار فهي تمثل الحياة. فحينما يسبحانك أطلب معهما أن تظل تنعم علي بنعمة الحياة إلى الأبد يا رب، ولا تحرمني إياها أبدا. فكما أن مياه النهر هي التي تهبنا الحياة وبدونها نعطش، فليكن اتحادي بك يا رب هو سر حياتي أبديا. وأما القوة فلا تنزعها مني أبدا، لا تنزع عني قوة الهجوم على أعداء الشياطين ولا قوة وحرارة الحياة الروحية. فأغلب بك ومعك وتهبني إكليل النصرة في الأبدية. آمين.